السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لفتت انتباهي هذه الشجرة، شجرة الريحان. انظروا إليها، شوفوا سبحان الله، كلنا يعرف هذه الشجرة، شجرة الريحان أو شجرة الريحانة. منظرها جميل ورائحة طيبة، ولكن عندما توقف عنها الماء أصبحت قاسية. فكذلك يا إخوة قلوبنا، عندما نبتعد عن ذكر الله وعن طاعة الله نرتكب المعاصي والذنوب، هكذا قلوبنا تقسى من كثر المعاصي. فذكر الله سبحانه وتعالى يلين القلوب ويطمئنها ويجعل القلوب مطمئنة، كما قال الله تعالى: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. فيا إخوان، يعني قدر المستطاع نعبد الله ونذكره في كل وقت وحين عند الفراق. وذكر الله سهل، لا يتعب اللسان ولا يعني ما في شيء تعب. نتكلم في اليوم والليلة كلام طويل، وذكر الله يعني قليل. فيا إخوان، هذه نصيحة يعني أوجهها لكم، نلزم كتاب الله ونلزم ذكر الله، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. جزاكم الله خير.